السلام مساكم الله توكي ويكا ممرتكو حجي لو معلتي أبزي أكم مفتنيت اللي جري هذا لكو زبالة أخالة تمرتي نقولعت وين ما نتمهارات تك نجر كرمي مسدادي مجمرة حجي نورمال لغلاتنا ستارت كونت حتى صار فيديو جير لكو ساعة بزعبة ميتاويت مالتي حجي نعملت كندي ميتاويت كم زخينو ويكا كلتا ميتاويت كفل تبال وعسرا ميتاويت كفل تبال وعسرت ميتاويت كفل تبال كابدو موسكاموني كمي جيركا بقليل كالكوليت كتقبرو تخيل تخيل أي تخاني بزعبة ديسكاونت خاني ديسكاونت اللي حرا له برايس رابط ويكا ديسكاونت اللي حتى جير له كمي جيركا قناش واقع فليتكا واقع خندي مخانات فلت بزعبة زين بزعبة ميتاويت يا بحد سيرو حتر زبالة نعمل حجي أبزي نقول دوموس كان والله سالاري نقول شحن 500 دولار نقول سبر الدو خون مالتي هجي شحن 500 دولار تخوينو pay جي أو أنا زميل كتلنا مالتي pay 2% تبار كلتا خميتي كفلت وهيك كان يحنت ورح مالتي جي زيا سيمبل تاخلتن إيتاويت نايزا شحن 500 كنديانا فتركب بحتر زبالة إذا كل تغطب ترابح المالتي شحن 500 زروبحو تاكلتا برسنت زبال كايا ديفايد ويكات مقلو ميتي سلازو كل جزء ميتي تمقلها مالتي زيا تراريخما حجي نابي خدماتي أبزي بحتر زبالة شحن 500 جزء خلطة بالعلميتي تقبرنيها زيرو كانسل كتقبرت خلال زيرو زي نزل تحتوي زيرو كانسل زيرو زون نزل تحتوي زيرو كانسل تدع جيركا حجتها تخون على مالتي عسرت حمشة نروح حفلت تخون على مالتي تملسي 30 USD يخون على مالتي لذي تخوف لو خفلت 30 دولار مالتي عند حر حجي ناي زيانة عامت يا ناي ورحي تخون دلا مالتي ناي عامت تباهيلك بعسر تخلت كتر رابحة ما معناته نورحي خسالة تقفل دلها نعمت كأني بعسر تخلت الرابحة مالتي عسرت عملت إلمها كمنا جبركا كالكوليت كتجبرات كتجن تام جمرة تام سرطاوي بخمس جيرنا كن رخبان فعل مالتي تخل عيتي أرستقت الكفادة اللي دلقو بزعبا دي ديسكاونت يا مالتي السرماني مجمرة زي ما كنت بسوسو زي أتردياتكم تكون تسوى جبر زي عندما سموني تمكري يفرخ الله أطرخ لنا الله إذا صار الحزياجن بتعني حجازيتن درجة السنة ده مالتي صارتي داسترا عدنا نتقوم اللي جرى دوس صلح ما جيت خلايتي كانت علينا دلنا انتهى مالتي نهي ديسكاونت يا مالتي أزخون عند دكان ويكأن عند جزء كتعط خلقة نعملت انتهى بلخا زي أنا بلاتها تاخستي زي نعملت زيادة واقعت حبينا زلا برايس نقوله برايس تواقع كتلميتن 5 عني بلكا شعوزي
discount غاني اسرامي تاويت يقولك سلازي كني خاخ تكفل مالتي زي اقول لك كما تا 10 تاوي سخ ندي اختركب كلالك تا ديسكاونت سكندي لك كم تا انت يزغبرنا نميت ممقال مالتي تنكل تقطر سنميت مالتي زي ما بلك 350 يروحوا 10 أبلعلي 100 زي on the same 350 كترابح مو على اللي كاني زيتات كتطافو تخليها 0 بزاد حطويت 0 إذا خلعت 0 إذا خلعت 0 سلازي زي أقلال 25 زي ربحو كنت قينا الله مالتي 5 سلازي تا ديسكاونت 5 مالتي 5 بديلو ملكان قلو له ب5 واقع مالتها يكون دي تا ديسكاونت يا 5 سلازي تا عند واقع تركب تخنكا بقليلو فلتيها خاب 250 5 بديلو له 200 واقع مالتي سلازي تي واقع مالتي ويدماني كوست ويدما برايس هجي كوست خلي هون على مالتي 350 زبدلو 5 مجرشة 300 كات غزا الله مالتي تا نبرت مالتي سلازي بحصر زبالنتاين مبالات حساب مسيلكم زخونه ولا 10% تيلكا 10% ناي دوموسكا تيلكا دوموسكا انت داخل تشح كوينو تشح ب10 الرابع ديفايد 200 لتا ميتي من قال مالتي لتا ميتي مس قال كاتا خستاي ابا خلا مرسخت مصاكا نايلوم معلتي بزعبا ديسكاونت بزعبا ميتاوي كمزي مسل ترديكم كون تسفا يقبر ግን እዚኣ መጀመሪያ ግዜ ዛ ራይቲንግ ፓድ ኣብ ኮምፒውተር ዝጥቀመላ ደለኹሎም ማዓልቲ ስለዚ ንመፈተኒት ኢለ ገርያ ዘለኹ ዝተፈላለዩ ሰብጀክትታት ከም እንግሊሽ ማቴማቲክስ ተማሃሮ ዝኸውን ከዳልየ ዳሕራይ ኣብዚኣ ድማ ርእይተኩም ክትቡ ሳብስክራይብ ዝግበር ተኮይኑማ ሳብስክራይብ ክትገብሩ ይላቦ የቀኒለይ ካብ ሓውኹም تكو